ممكن يحصل لك كمين في الحياة ويمكن تنساه. عندي 3 ممنوعات في البرنامج: لا سياسة، لا دين، لا جن. كل اللي عملته ان انا شفت الفيلم وتبرأت من الفيلم. انت حضرتك تاكلي بتنسلي جريب فروج. هل انا شخصيتي اديتها بطريقه كاريكاتير؟ لقيت فيلم قص ولزق. ايه ده؟ ما فهمتش حاجه. لان انا جزار ابا عن جد. دايما بحترم الكبار جدا وليا الشرف ان انا بشتغل مع ناس كبيره. اكتشفوا فيلم في المعامل ما فيهوش سامي العدل، فطلع فيلم من موزمبيق. الكمين بتاعنا مش ممكن يتنسي.